واحد زميلي كده كان بيتكلم معايا فبيقول لي في ناس يعني بقى عندهم ثراء فاحش، بقى عندهم فلوس مش عارفين يودوها فين. ناس مرة واحدة لقيناها فوق معاه مليارات كده هوت، وبيجيبوا عربيات وحاجات غريبة. يعني في فئة في المجتمع يعني بقى معاها فلوس بطريقة فظيعة الشكل. الناس دي وصلت لكده ازاي؟ وجم منين الفلوس دي؟ اقول لحضرتك جم منين. الفترة اللي فاتت دي يعني بالذات خصوصا الثلاث سنين اللي فاتوا دول او الاربع سنين بالاخص اللي فاتوا دول، السنة منهم كان ب100 سنة مما تعدون سابقا. بمعنى اللي الاسعار زادت بطريقة، يعني احنا مثلا يعني مثلا مواليد 80، كنت مثلا افتكر لما مثلا حاجة تزيد كانت تزيد مثلا بعدها ب 10 سنين 15 سنة وما تزيدش بالطريقة دي. دلوقتي يا جماعة كرتونة البيضة احنا بنجيبها ب 180 جنيه، ب 180 جنيه، يعني تقريبا البيضة ب 8 جنيه. انتوا متخيلين؟ زمان بقى كان على ايامنا كنا بنجيب ال10 بيضات ب 50 قرش. المهم اللي الاربع سنين اللي فاتوا دول في السنة الواحدة الحاجة زادت بطريقة فوق ما اي حد يتخيلها، اضعاف مضاعفة. فالناس اللي زادت دي، نرجع لموضوعنا تاني، زادت يعني اللي عملوا ثراء فاحش ده عملوا ثراء فاحش ازاي؟ اقول لكم ازاي. الناس دي اكتريتهم بيبقوا تجار، او مثلا تجار عمله والكلام دوت. التاجر دوت مثلا كان حاطط في المخزن بتاعه بضاعه مثلا سيام ب 2 مليون جنيه. نام صحي الصبح لقى البضاعه ام 2 مليون جنيه دي ب 100 مليون جنيه، ب 50 مليون جنيه، ب 70 مليون جنيه. واحد تاجر عربيات مثلا كان معاه 100 عربيه مثلا عاملين 30 مليون جنيه، نام صحي لقى عامله مليار جنيه. العربيه كان بيجيبها ب 150 جنيه، ب 200 الف جنيه، هوب نام صحي لقاها بمليون جنيه. انتوا تخيلوا؟ يعني متخيلين الدرجه اللي الناس دي فعلا خدت؟ طبعا اللهم لا حسد، احنا ما بنحسدش حد، بس انا بقول لكم يعني الناس اللي مره واحده طلعت فوق دي طلعت ازاي. طبعا في الناحيه الثانيه هتلاقي في ناس يا عيني بتكح بقى وبتمشي تكحت في الرصيف، الله يكون في عونهم والله المستعان. طبعا قيس على كده بقى كل المنتجات وكل الحاجه، لان طبعا التجار بتوعنا للاسف الشديد 90% منهم ما عندهمش ضمير، بيخزنوا البضاعه لما يعرفوا البضاعه هتزيد وبيحطوا بقى اضعاف مضاعفه. فهنقول ايه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل في الظالم واللي ما بيتقيش ربنا في الناس. تحياتي للجميع.